بسم الله الرحمن الرحيم. احنا اليوم امام اذاعة رباط FM. اذاعة رباط FM، اقترحت على اذاعة رباط FM، تو عندي 3 ايام، قلت له سي بولبابة الانصاري، قدرة ربي ان شاء الله في ال finale، المقابلة الاخرانيه، ماذا بينا يقع احتفال كبير ياسر، رباط FM تكون مع جمهور، استوديو رباط FM يكون مع جمهور. واستجاب بولبابة الانصاري رباط FM. قدرة ربي غدوة نربحوا ملعب منزل بورقيبة وسيقع احتفال كبير، رباط FM مع جمهور الاتحاد المنستيري. وصل كري sono ما يقارب على قيمة 6000 دينار باش يقع احتفال كبير للصباح، احتفال كبير ياسر مع رباط FM. وهذا مشكور رباط FM. بولبابة الانصاري مش غريب عليه في الاتحاد المنستيري وفي المستير، في تشجيعه الاتحاد المنستيري وفي حبه الاتحاد المنستيري وفي حبه المستير. ونطلبوا من جميع الجمهور اللي يسمع الفيديو هذايا، قدرة ربي غدوة احتفال كبير، وان شاء الله دعاء لخونا بولبابة الانصاري، ربي يشفيه وربي معاه، وان شاء الله ربي يكون معاه ويروح لنا سلامات. ومشكور خونا بولبابة الانصاري في دعمه دائما للاتحاد المنستيري، ومشكور بعد الفيديو اللي هبطته وطلبت منه باش يهبط لنا sono ويقع استوديو رباط FM مع جمهور الاتحاد المنستيري، وديما هو يشجع في الاتحاد المنستيري. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.